قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي، ما تنساوش. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى والله يلقى في هذا الفيديو في كامل الصحة والسلامة. مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم الاخوان، كما كنشوفوا، كما سمعنا وكما درت لكم الفيديو الاول اللي تكلمنا على القضية ديال الحكم على الزوج دنيا باطمه ب3 اشهر بسبب الخيانة الزوجيه. اليوم الاخوان جينا نتكلموا على الموضوع كذلك اللي دار الضجة واللي سمعناه البارح كاملين، والكل يتكلم على موضوع ديال طلاق دنيا باطمه وزوجها البحريني. اول شيء الاخوان، قبل ما غندخل المفيد، لا تبخلوا عنا باللايكات وبال partage وكذلك بالتعاليق الايجابيه. كما عرفنا الاخوان وعرفوا بزاف ديال الناس في الموضوع ديال الطلاق ديال دنيا باطمه، واللي كان عنده بزاف ديال الاسباب اللي خلاتهم انهم يطلقوا. زيادة على هذا الاخوان، غنتكلموا على الموضوع ديال خرجوا بعض القنوات وكذلك بعض المنابر ديال الكيلو وكذلك بعض الصفحات اللي كيتكلموا على الحكم على زوج دنيا باطمه باسقاط الحضانة على الاب، مع العلم بان يلاه تم الطلاق. لما كيكون كيتم الطلاق ديال واحد جوج ديال الازواج اللي كيكون عندهم اطفال، اول حاجة كيكون بانه كيتطلق طلاق عادي، من بعد كيكون الحضانة عند الام. الى في حاله ما ان الزوج ما بغاش الحضانة الام عند الزوجة ديالو، كاينين اسباب ودوافع اللي غتخليه المحكمة تقتنع بانه غيسقطوا عليها الحضانة وياخذهم هو. كيكون بزاف ديال الحوايج كما شفنا هو ال live اللي دار واللي تكلم واللي قال عندي الهاتف اللي خلاته في البحرين، واللي كيتكلموا على حمزة double B. يعني الاخوان، الموضوع معروف على حمزة اللي دار ضجه ديال mon bébé، واللي تحكموا فيها بزاف ديال الناس، من ضمنهم الاخت ديال باطمه. كذلك الاخوان، قال عندي اوراق ومستندات اللي غنجي اللي غتخلي ان الحضانة تكون عندي انا، لان الام غتمشي تدوز الحبس. كيفاش غدوز الحبس وتخلي ولادي عند ناس اخرين؟ انا ماشي متابع، وقضيتي اللي هي قضية ديال اللي كتقول هي ديال الفساد والخيانة الزوجية غندير عليها استئناف. هنا الاخوان حدد la date ديال نهار 10 جونفي اللي غيكون حاضر واللي غيكون امام المحكمة ديال الاستئناف. زيادة على هذا، تكلم على انه غير مضطر انه يهرب من المغرب، هو كان عنده شي حوايج اللي مشى قداهم، عنده مصالح، عنده بزاف الحوايج. وكذلك تكلم على موضوع الدعايات ودار X. اذا هنا الاخوان كيبقى بزاف ديال التساؤلات في هذا الموضوع ديال دنيا باطمه وكذلك ديال الزوج ديالها، اللي اصبحت قضية راي عام، ماشي هي دابا، قبل سنتين. اذا الاخوان، حاليا الزوج يقول بانه لديه اوراق اللي غتصيفط الحبس.